وهادو هما الساندويتشات اللي غادي يهنيوك في هاد الصهد اسهل واسرع. ساندويتشات اللي تحضري للغداء ولا العشاء اللي يعجبوك ويعجبوا وليداتك. ساندويتشات المقله صراحه اسرع منهم ما كان، بدون لحوم وكيتقاموا اقتصاديين مقارنه مع اللي كنشريو من على برا. فهادو كيخرجوا لنا الخير والبركه. تبعوا الفيديو للاخير وما تنساوش لايك للفيديو واشتركوا في القناه الا كنتو ما مشتركينش. ندوزو على بركه الله. عندي هنايا البطاطا تقريبا 4 ديال البطاطات قطعتها مربعات وغادي نديرها تقلى جانبا. عندي هنايا 2 ديال البصلات كبارين. انا هنا راه درت مقله كبيره. فاذا كنتو بغيتو ديروا بحالي فتبعوا نفس المقادير اللي درت 2 بصلات اللي غنقطعوهم هكا مربعات. الا كنتو غير قلالين فديروا غير بصله واحده. تبعوا معايا غير ديروا غير حاجه من هادشي اللي غادي نشارك معكم. بالنسبه لي انا دوبلت المقادير. فغنقطع البصله كيف ما كتشوفوا، البصله البيضاء اولا الحمراء اللي متوفره عندكم. كنقطعها هكا مربعات. بصراحه هاد المقيله كتجي لذيذه ومكوناتها بساطين، وغادي نعمر بهم عده ساندويتشات اللي كيتقاموا اقتصاديين وكيعجبوا الوليدات بزاف بزاف. غادي نجيب المقله ديالتي غندير فيها البصله الاولى، عاد غادي نقطع البصله الثانيه باش ما نطولش معكم الفيديو. قطعت البصله الثانيه غادي نديرها في المقله وغادي ندير ليها الزيت والملحه وغادي نخليها تشحر جانبا. هنايا عندي 2 ديال الفلفلات خضرين، تقدروا ديروا الفلافل بالالوان، انا متوفره عندي غير الخضراء. الا درتو بالالوان كتجي كان احسن. هنايا درت الزيت ودرت غندير الملحه وغادي نحك الثومه. درت واحد 3 ديال الفصوص ديال الثومه. الا عندكم الثومه بودره تقدروا تضيفوها بلاصه يعني هاد الثومه خضراء. صافي غادي ندير الملحه وغادي نخليها تشحر. بين ثومه قطعت الفلفله وجانبا كيف ما كتشوفوا راه البطاطا ديالتي كتقلى في الزيت. صراحه اللي كتقلى راه كتجي زوينه مقارنه مع اللي كنسلقوها. وانتم كيبقى لكم الاختيار. وكتعجب الوليدات بالخصوص البطاطا المقليه خصوصا في الساندويتشات. صافي هنا غير مره مره كنحرك ديك البصيله ديالتي وغادي نقطع الفلفله وغادي نضيفها على هاد البصله. وعندي هنايا دنجاله كبيره اولا ديروا 2 ديال الدنجالات صغارين غادي نقطعها حتى هي مربعات. انا خليتها بالقشره ديالتها، غنقطعها بهذا الشكل هذا مربعات وغادي نقليها بداك الزيت اللي قليت فيه البطاطا. صراحه هاد الدنجال كيعطي واحد الاضافه زوينه لهاد المقيله اولا لهاد الساندويتشات. الا عندكم حتى القرعه الخضراء تقدروا حتى هي تضيفوها، انا غير ما كانش عندي. الا عندكم ديروها حتى هي كتجي زوينه. يقليوها في الزيت اولا حمروها في الفران. غادي تقولوا لي القلي ماشي صحي، ولكن راه مره ماشي دائما انا كنقلي صراحه، ولكن مره في شحال ما فيها باس هكا. راكم عارفين الحاجه اللي كتكون مقليه كتجي لذيذه. عندي هنايا 2 ديال المطيشات نقيتهم وقطعتهم حتى هما مربعات وغادي نضيفهم لهاد البصله. من بعد ما غادي تشحر مع ديك الفلفله ويدبالو عاد غنضيف مطيشه. داك الطنجره درتو كيتقلى حتى هو جانبا. هنايا في التوابل غادي ندير معلقه صغيره ديال التحميره اي بابريكا، معلقه صغيره ديال الابزار على حسب الذوق ديالكم اولا ديروا السودانيه، والملحه راه درتها في الاول. صافي هادو هما التوابل اللي درت، ما ضفتش شي حاجه اخرى. اللي بغى تضيف الكمون تقدر تضيفو. وغادي نخلي هادشي يتشحر مزيان حتى ديك مطيشه والبصله والفلافل يعني الفلفل عفوا كيطلقوا ديك الحلاوه ديالتهم. هذا هو السر ديال المقله باش كتجيكم بنينه. فخليو هذاك الشيء يتشحر مزيان مره مره حركوا باش ما تحرقش ليكم. وهنايا ضفت الماء، غادي نضيف تقريبا كاس ديال الماء باش هاد المقيله هذه تجيني هكا ما تجينيش ناشفه. وباش منين نكون نعمر هذوك الساندويتشات تجيني هكا تفزق ليا هذوك الساندويتشات. نتمنى تكونوا فهمتوا. هنا من بعد ما قليت هذيك الدنجاله غادي نضيفها حتى هي غنتقطرها من داك الزيت وغادي نضيفها. صافي هنا من بعد ما طاب ليا كلشي غادي نضيف ديك البطاطا غير من الفوق، ما غاديش نحركها. غنخليها هكا غير من الفوق، ما تحركوهاش باش ما يدخلهاش ديك التوابل باش تبقى محافظه على ديك القرمشه ديالتها وداك الشكل ديالها.
وغادي نفتت واحد العلبه ديال الطونه، غنصفيها من الزيت ديالها وغادي نحاول نفتتها هكا من الفوق بهذا الشكل هذا. هاد المغيله هادي راه بدون دجاج اولا لحوم اولا بيض. غادي نضيف غير الفرماج من الفوق. عندي هنا الفرماج اللي متواجد عندي هو هاد الفرماج، مقطعاه بهذا الشكل هذا مربع، مربعات اللي صغيره. يعني داكشي اللي متواجد عندكم ديروه، اولا الفرماج ديال الساندويتشات درتو هكا من الفوق صافي وطفيت عليه النار، خليته داب غير في داك الصهد. وغادي نقدمها معكم بالصحه والراحه. تقدروا تناولوها غير هكا بالخبز، اولا بغيتو ديروا الساندويتشات بحالي ديروهم اللي كتفضلوا. صراحه كتجيب النتهه بنه. غادي نجيب الباكيت غير ديال الزنقه، اي نوع كتفضلوا، اولا دوك الخبيزات الصغارين اللي كتفضلوا. غادي ندهن بالقليل من الهريسه، اللي كيبغي الحار بحالي واللي ما كيبغيش الحار ما يديروش. وغادي ندير شويه ديال صوص الجيريان، صلصه الجزائريه، غندير منها شويه حتى هي كتكون حاره. نتوما ديروا قياسكم الا متوفره عندكم بطبيعه الحال صافي. وغادي نبدا نعمر الباكيت ديالي بهذا الشكل هذا. راها كتجي لذيذه ومن القليل كنخرجوا الكثير. راه تبارك الله خرجت لي عده ساندويتشات. هذا هو الشكل ديالهم. انا من بعد راه غادي نبريسيهم في البريسه. الا عندكم البريسه فبريسيهم، الا ما عندكمش راه تقدروا تناولوهم غير هكا. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنتمنى تكونوا درتوا داك اللايك الفيديو. جزاكم الله كل خير باش تشجعونا، وكذلك الفيديو تقترح على ناس اخرين. وقد ما كانوا اللايكات يعني بزاف على الفيديو، قد ما حتى حنا كنتشجعوا نصوروا ونمونطيو ونعطيكم المزيد من الوصفات. اما الا كان التفاعل طايح فحتى المورال كيكون طايح، فما فيها باس لا تعاونتوا معنا. شاركوا الوصفه باش تعاون الفائده، وكثروا اللايكات وشي تعليق زوين بحالكم ما فيها باس، للتشجيع فقط. وتكبر هذه القناه، نتكبروها يعني نكبروها مع بعضياتنا. فكلمه شكر قليله في حقكم. اي تعليق كيوصلني منكم، اي حاجه منكم كتفرحني صراحه، كتشجعني نزيد نعطيكم المزيد من الوصفات السهله والمبسطه. واذا كيعجبكم بحال هاد الوصفات فخليوها ليا في التعاليق، ونزيد نشارك معكم بحال هاد الوصفات الصيفيه او هاد الاقتراحات الصيفيه اللي كتنفع. كما كتعرفوا دابا مع الصاد ما الواحد ما كيبغيش يدخل الكوزينه بزاف اولا يبقى فيها وقت اللي طويل. كيف ما شفتوا هنايا شاركت معكم 5 ديال الباكيطات، ولكن في الاصل راني خرجت منهم 7 ديال الباكيطات. هذا هو الفيديو ديال اليوم، وصل النهايه ديالو. وغنخليكم مع بعض الوصفات اللي عندي في القناه. كنتمنى ترجعوا الفيديو السابق. شاركت معكم واحد الكيكه بدون فرن، صراحه كتجي كتحمق في المذاق وفي الشكل. للاسف الفيديو ما خداش حقه في المشاهده نهائيا. نتمنى ترجعوا تشاهدوه. وبسلام عليكم الى فيديو قادم بحول الله.